السلام عليكم. هذه أول حلقة في الدرس ديال système. On commence par la définition. نبداو بالتعريف ديال شنو هو système. إذا كنقولوا système de deux équations de premier degré. كل système كيتكتب على هذا الشكل، désolé، voilà، كيتكتب على هذا الشكل ax plus b égale by égale c و A' x plus B' y égale à C'. إذا هذا كيتسمى système de deux équations de premier degré. إلا لاحظتوا ب deux inconnues بطبيعة الحال x و y. إذا هاد A B C و A' و B' و C' تيكونوا معروفين. نعطيكم des exemples هنايا، مثلا exemple، مثلا هذا كيتسمى système 3 x ناقص 2 y تساوي par exemple 1، و 2 x ناقص 3 y تساوي مثلا ناقص 1. إذا هذا تيتسمى système. من طبيعة الحال بلاصة 3 2 1 2 3 ناقص 1 يمكن يكون أي عدد. صافي، غنمشيو دابا امتى كنقولوا واحد le couple est les solutions ديال هاد ال système، باش كنعرفوا واحد العدد واش هو حل ولا لا. اذا في هاد l'exemple هذا، l'exemple numéro 1 par exemple، نسميوه S. صافي، ونديرو واحد السؤال: est-ce que le couple، كيتسمى couple حيت فيه جوج، est-ce que le couple مثلا 1 1 حل؟ واش 1 1 واش هو حل؟ 1 1 est une solution de S ديال ال système S. اشنو كنديرو؟ كناخدو l'équation الاولى، نديرو on a، وكناخدو l'équation الاولى 3 x ناقص 2 y تساوي 1. ديما هاد الاول هو كنعوضو بلاصة x، وهاد الثاني كنعوضوه بلاصة y. اذا غندير 3 مضروبة في x اللي هو 1 ناقص 2 مضروبة في y اللي هو 1، وندير يساوي 1، ونحسب. 3 في 1 هي 3، ناقص 2 في 1، ما تنساوش الأسبقية للضرب، 2 تساوي 1. لاحظوا معايا، 1 يساوي 1. اش يمكن نقولو دابا؟ غنقولو alors le couple 1 1 est solution seulement ديال l'équation 1 de équation 1 de l'équation 1. ها 1 نسمي هذه l'équation 1. نمشيو دابا نشوفو واش هو حل ديال l'équation 2. ندير واحد الخط هنا. L'équation 2، غادي نديرو عاوتاني on a، ونكتبو l'équation numéro 2 اللي هي 2 x ناقص 3 y تساوي ناقص 1. إذا غادي ندير تساوي ونعوضو x ب1 و y ب1. صافي، إذا نديرو 2 مضروبة في 1 ناقص 3 مضروبة في 1. y راه هو 1. دايما داكشي اللي بلاصة x نحطوه هنايا، اللي في الأول، اللي في الثاني نحطوه هنا، تساوي ناقص 1. نحسبو: 2 في 1 فهي تساوي 2، ناقص 3 في 1 ناقص 3 تساوي ناقص 1. إذا ناقص 1 يساوي ناقص 1، كيف كتلاحظوا منطقية وصحيحة. Alors 1 1 maintenant est solution de l'équation deux، إذا de système de S، لأن جربنا هاد 1 1 في l'équation الأولى ولقينا حل، جربناه في l'équation الثانية ولقينا حل. إذا لقينا حل فيهم بجوج كنقولوا بأنه حل تاع ال système كله. ماذا لو أننا لقينا حل في وحدة وحدة لا؟ لا يمكن، إذا ماشي حل. عوضناه مثلا في الأولى ولقينا شي حاجة اللي هي غير منطقية، لقينا ماشي حل، إذا ماشي حل تاع ال système كله. إذا إلا بغى يكون حل واحد le couple x y، إلا بغى يكون حل خاصو يكون حل ديال المعادلة رقم 1 وحل حتى المعادلة رقم 2. يلا ديروا ليا. L'application اللي كاينة تحت من هذا الفيديو.